سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشانالي فتواتن كبرانن تخاتاتلتي بابزلهم و سلامكم بزح ترفي ولالي انكو عدما ناب شانالي بسلام مزاقوم نيلو معنتي فيديو زخونون كم تلمود علتا وشرفي بزالي معداقا ويكعا بحوالا بلاك ماركت انو لو مالتيو كان دي وعيلو معنت خاوت سيخلق انيسو نزل حابيرنا كرينا اسكعبيري فزامان غادكتاتلو بأخورتي عدم نشانالي حدش تزخونكم سابسكرايب نبرز هونكم كعار لايك شير بمقار نخطها برتاتعني بتحتنا يلاو لايك شير نتقور ليك هابربينا مسقنك يدك عبيت وايس هنايت عنحيت لو ما عنتي مقابيت 10 شومانتا ويكعا مارج 20 شوعاتن كمني أمريكا دولار يورو سويس فرانك كندا دولار أستراليا دولار تشاينا يوهان باوند سترلينج سويدش كرون كويت دينار يونايتد عرب امارات درهم سعودي عرب ريال عمان ريال جوردان بحرين تركي جبسي يمن النانا إسرائيل وزت هزبال كرئينا سالنا يزانيحيت بمجمريا أنريو ناي أمريكا دولار حد ناي أمريكا دولار بناي بلاك ماركت ويكعا بحوالا 250 شوعات قرشن ندبي 0.5 سنتيمن كشرف كله 100 ناي أمريكا دولار 15 شحن شوعات 205 إنها تشرفه وعيلله حزون دولار أمو سخي زركو زلو مالتيو أتيلنا نريو يورو بزالي معراقا ويكعا بحوالا 268 قرشن ندبي 3 سنتيمن كشرف كله 100 يورو 16 شحن شومنت 239 قرشن يخون له مالتيو قصيرنا نريو سويس فرانك ويكعا ناي سويزرلاند فرانك حد ناي سويس فرانك بزالي معداقا ويكعا بحوالا 277 قرشن ندبي 73 سنتيمن كشرف كله 100 ناي سويس فرانك 17 شحن شوعات 273 قرشن يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي كندا دولار حد ناي كندا دولار بزالي معداقا ويكعا بحوالا 110 قرشن ندبي 5 سنتيمن كشرف كله 100 ناي كندا دولار 11 شحن يقرتا 10 شحن 150 يمزالو ناي كندا دولار كام ناي تمالي 1 قرش وسخ أرينا نيو مالتيو قصيرنا نريو ناي أستراليا دولار حد ناي أستراليا دولار بزالي معداقا ويكعا بحوالا 9 قرشن ندبي 17 سنتيمن كشرف كله 100 ناي أستراليا دولار 100 ناي أستراليا دولار 9 شحن 917 قرشن يخون له مالتيو قصيرنا نريو ناي تشاينا يوهان حد ناي تشاينا يوهان بزالي معداقا ويكعا بحوالا 21 قرشن ندبي 3 سنتيمن كشرف كله 100 ناي تشاينا يوهان 3 شحن 160 يمزالو مالتيو بمقصال نريو ناي انجليز باوند سترلينج حد ناي انجليز باوند سترلينج بزالي معداقا ويكعا بحوالا 300 قرشن ندبي 51 سنتيمن كشرف كله 100 باوند سترلينج 20 شحن 351 قرشن يمزال قصيرنا نريو ناي سويدن كرونيك خون حد ناي سويدش كرون بزالي معداقا ويكعا بحوالا 15 قرشن ندبي 32 سنتيمن كشرف كله 100 ناي سويدش كرون شحن 532 قرشن يخون له مالتيو ياو كبرات حواتي اسكاب حزي كريزن حنا ني أوروبا هاقراتي مسل نيرو قصيرنا نريو ني عرب هاقراتي كخون كام ني عرب هاقر قدمنا من عرب هاقر مسكرنا لايك زيقوركم لايك مقوار أستاوسو مالتيو شيروون سبسكرايبون قوارو دق عبيتو واي اشي كامني عرب هاقر أقدمنا نريو اتابع علمنا أو قداماي درجة تساريعات تركب بخبار التشرف ناي كويس دينار حاد ناي كويس دينار بلو معن تالات 500 شومان تقرشن ندبي 33 سنتيمن كشرف كالو 100 ناي كويس دينار 5 شحن شومان 133 قرشن يمزالو مالتيو قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امارات ويكعا ناي دبي درهم حدا ناي دبي درهم بزالي معداقا ويكعا بحوالا 4 قرشن ندبي 7 سنتيمن كشرف كله شح ناي دبي درهم 4 شحن 7 قرشن يمزالو مالتيو قصيلنا نريو ناي سعودي عرب ريال حدا ناي سعودي عرب ريال بزالي معداقا ويكعا بحوالا
41 ቅርሽን ነጥቢ 80 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሽሕ ናይ ስዑድ ዓረብ ሪያል 41 ሽሕን 80 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ ጋይስ ወይ እና እስኪ ንስኹም ክንደይ ሓውልኩም ንዝብል ደሞ ኣብ ኮሜንት ዝተጻሓፈልይ ትማለ በቅርበት ማለት ካሪአኩም እና ማለት ክብራት ሕዋቴ ሓንቲ ሓፍቴ ብ25 ሓዊለ ኢላ ጽሒፋኒሃ ሓንቲ ሓፍቴ ደሞ ኣብ 25 ኢላ ተጠይቃላ እና ንዙ እያ ዝሓወልኩሞ ኣብ ኮሜንት ተጻሓፉ ዝብለኩም ዓርስኹም ሓብሬታ ተወሃው ዝብለኩም ንዙ እዩ እና 25.50 26 በቃ መብዛሕ 25 ከም ዘሎ ይፈልጥ እቶም ተኸክረኛ ሓዋሉ ማለት እዩ እቶም በቃ ምንም ህሊና ዘይብሎም ጽኢሎም ካብ ሰራሕተኛ በቃ ክንደይ ገጽ ናይ ሰብ ገጽሪና ናምጻናዮሲ ናይ ሰብ ገንዘብ ዝደልዩ ሓዋሉ ደሞ ነው በቃ እዚን ለዕዳጋ እንትን ዝብሉ ንዘይፈልጥ ዝሽውዱ ማለት እዩ ስለዚ ብ25 ማለት ሽሕ ካፈድ ን25 ካብ 40 ይመጸሎ ማለት እዩ ሓቢርና ነባዛሕዮሞ ሓደ ሽሕ كافل نعسران حمشتن 40 حبرسات مزلا مالتيو سلازي أنا زقروا 41 شحن 8 قرش ندحراز بص خينو شح قرش بتاع يوم زترفض لهم زي محوالو زيهم النش قرشي ندحر كاب الشح ريالسي شعبنا إثيوبيا ندحر زقريو خينو بتحمي أونجو أخليو أنا رجع بيتوي كتحولوا خلهم بقى نحدث بتشازي هونس لما حازتكم كندي كم زحولوا كندي كم زحولا تم حوالو ما حدا كل تسلسته كل كتير زحولا لكن سب بتشازي هونس كهالس هون جركن كتير لكن بيسألكم بزلكن يتحوله كأخ عودهم جنزة من عد زي اللي يكون قيمه بقى ترجعهم حول وقناتهم تشرفسي ناس خير لازله ناس هم بين أنا سيء خير إنه وصلكم البنك تحت أمضوا خينكم أو إركم تزنح واسنا زلوا بوتها نحر خينو ويكعز أمض لكم عاو يسون تأمل نحر اليوم بنويج جنزة غيركم تتزنح ودم وسكم يمرز نايم جرشات خالو لك زيدو ما تشرفوا ويك أحسكم وتخالو حزي بناي سعود ريال سكاح مشتري الشح ريال يفكريو حسكم ولا تخالو يقوم ويكعا أما جرشات خالهم تحولوا وانبي حزب حسها إثيوبيا أسيركا بنك خف مالث منهم فايدة أولن ولا دوم بزحي خانه تشرفوا ضمن خبر إذا خيزلوا النازي يا أقرأ من قدي حابريتها وهاويو النبض حولوا مبر شرفين نحنا خندقين حولن هايدو قالن تولو يا كم سووا يخلكم دلائين نخل لك زي حولكم معكم ينتزحفوا مالتيو شيء يقرتها مالتيو كاتيلنا نريو ناي أمار رياليك خون حدا ناي أمار ريال بتسألي معداقا ويكعاب حوالا 400 شومان تقرشن ناتوي 0 شومان سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أمار ريال 40 شومان 200 شومان تاني مزالو مالتيو كاتيلنا نريو ناي جوردان دينار حدا ناي جوردان دينار بتسألي معداقا ويكعاب حوالا 321 قرشن ناتوي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي جوردان دينار 20 شحن 130 يخونه له مالتيو كتصيرنا نريو ناي بحرين دينار حدا ناي بحرين دينار بتسألي معداقا ويكعب حوالا 416 قرشن نتوي 3 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي بحرين دينار 41 شحن 633 قرشن يمزالو مالتيو كتصيرنا نريو ناي تركي ليري حدا ناي تركي ليري بتسألي معداقا ويكعب حوالا 4 قرشن نتوي 10 سنتيمن كشرف كله 100 ناي ترك ليري 100 ناي ترك ليري 410 قرشن يمزالو مالتيو كتصيلنا نريو ناي جبسي ايجيبتيشن باوند حدا ناي جبسي ايجيبتيشن باوند بتسألي معداقا ويكعاب حوالا 3 قرشن 10 سنتيمن كشرف كله 100 ناي جبس باوند 310 يمزالو مالتيو كتصيلنا نريو ناي يمن ريال حدا ناي يمن ريال بتسألي معداقا ويكعاب حوالا 0.65 سنتيم كشرف كله 100 ناي يمن ريال 65 قرش بتشا يمزالو مالتيو كاتيلنا نريو ناي إسرائيل شكل حدا ناي إسرائيل شكل بتسألي معداقا ويكعاب حوالا 4 قرشن نتوي 86 سنتيمن كشرف كله 100 ناي إسرائيل شكل 4 ويكعش شحنا إسرائيل 4 شحن 86 قرشن يمزالو مالتيو كبرات حواتي لما عنتي مقابيت
18 ويكعا مارش 27 كمزي كشرف وعيدلو نسخمكا كنديش ريفكم بلو معن تألت مقابيت 18 ويكعا مارش 27 نزلومو أكومين تصحافو بنياتون كم معلتنا معلتي سلازف هلا حوالا مالتيو متشسي وصغبي أي أنس بناتي التحساسوا ويكعا بناتي الرداد أو مالتيو إننا نيلو معن تبدي إذا أتمثل نيرا اسكع فيديو فزقاما نزتحاتات لكم كابل بنا مسكن كويا لايك شير سبسكرايب نقرمو كي ترسعو بتعم يزفتوكم من زخبركم من سلسلنا باي باي.